إنك تسيب شخص كنت مرتبط بيه ممكن يكون من أصعب الحاجات اللي ممكن تمر بيها، خصوصاً لما قلبك يقول حاجة وعقلك يقول العكس. عارف إن الشخص ده مش مناسب ليك، بس فكرة إنك تمشي وتبعد بتخوفك، بتحسسك إنك تايه أو يمكن مكسور أكتر. ليه صعب قوي إننا نسيب؟ النهاردة هنتكلم عن 8 أسباب بتخلي موضوع الترك مؤلم بالشكل ده، وإزاي تفهم مشاعرك علشان تبدأ أول خطوة ناحية الشفاء. السبب الأول إنك بنيت هويتك حواليه. لما حد يكون جزء كبير من حياتك طبيعي جداً إنك تدمج نفسك بيه. يمكن كنت شايف نفسك دايماً على إنك شريكهم، صاحبهم المقرب، أو حتى الشخص اللي بيهتم بيهم دايماً. فلما تمشي بتحس إنك فقدت جزء منك. تخيل مثلاً 2 عايشوا سوا سنين، لما واحد فيهم يبعد التاني بيحس إنه فقد معنى حياته. السؤال الحقيقي، هل عارف مين أنت من غيرهم؟ السبب التاني إنك متمسك بالذكريات الحلوة. اللحظات الحلوة دايماً بتغطي على الوجع، بتفتكر ضحكتهم، الأمان اللي كنت بتحسه، أو الحب اللي افتكرته حقيقي. الذكريات دي بتخليك تسأل نفسك، هو أنا غلطت إني مشيت؟ بس الحقيقة إن الصور الحلوة دي مش بتمسح الألم اللي عشته، هي بس جزء من الصورة مش كلها. السبب الثالث، الخوف من المجهول. الترك معناه تدخل عالم مش عارفه، بتسأل نفسك طيب إيه اللي هيحصل بعد كده؟ طيب هل ممكن ألاقي حد يفهمني تاني؟ الخوف ده ممكن يشلك، يخليك تفضل في وضع مألوف حتى لو مؤذي، زي اللي واقف على حافة جبل خايف يقفز علشان مش ضامن هيقع ولا هيطير. بس الحقيقة إن النمو الحقيقي بيبدأ لما تواجه المجهول بشجاعة حتى لو مخيف. السبب الرابع، إنك حاسس إنك مسؤول عن سعادتهم. بتفكر تقول لو سبتهم هيتأذوا وأنا السبب. الناس الحساسة والمتعاطفة دايماً بتحط احتياجات غيرها قبل نفسها حتى لو ده بيكلفهم راحتهم النفسية. بس خد بالك، أنت ما تقدرش تملى كوب فاضي. رعايتك لنفسك مش أنانية، دي ضرورة. السبب الخامس، إنك لمست جروحك القديمة. كتير مننا بينجذب لناس بتفكرنا بجروحنا اللي لسه ما اتقفلتش. ممكن يفكرك بطفولتك لما كنت بتحس إنك مش مسموع أو مش كفاية أو متساب، وساعتها بتعيش نفس الدورة تاني. بتتعلق، بتتأمل إنك تصلح العلاقة دي علشان تحس إنك أخيراً اتشفيت. بس الحقيقة ده فخ، أنت مش محتاج تعيد نفس الألم علشان تشفي. مجرد وعيك بالنمط ده هو أول خطوة للتحرر منه. السبب السادس، إنك مش جاهز تواجه الحزن. الترك معناه تبدأ مرحلة الحداد، بتحزن على العلاقة، على الأحلام اللي كانت، على المستقبل اللي كنت شايفه معاهم. الحزن وجعه صعب، فبتحاول تجنبه إنك تفضل متمسك. بتقول لنفسك طول ما أنا متمسك مش محتاج أحزن. بس الحقيقة إن الحزن طريقك للشفاء مش ضده. السبب السابع، إنك استثمرت وقت وطاقة كتير. كل ما العلاقة تطول كل ما صعب تمشي. بتحس إنك لو بعدت دلوقتي كأنك بتقول إن السنين دي كلها كانت ضايعة. بتفكر بعد 5 سنين أسيب كده؟ مش ممكن. بس الحقيقة إن الترك مش استسلام، هو قرار إنك تحافظ على وقتك وطاقتك اللي جاية مش اللي راحت. السبب الثامن، إنك مستنيهم يتغيروا. لسه عندك أمل إنهم هيبقوا زي ما كنت بتتمنى. بتقول لو حبيتهم أكتر يمكن يتغيروا، يمكن يبطلوا يوجعوني. بس التغيير الحقيقي بيجي من جواهم مش من حبك ولا صبرك. الترك عمره ما كان سهل، ومش غلط تحس إنك متلخبط، بس فهمك لسبب التعلق ده بيساعدك تاخد أول خطوة ناحية التعافي. فكر معايا، هل أنت متمسك بالذكريات الحلوة وبتتجاهل الوجع؟ هل حاسس إنك هتضيع من غيرهم؟ هل بتحط سعادتهم قبل راحتك النفسية؟ هل العلاقة دي بتحرك جواك جروح قديمة؟ وهل لسه مستنيهم يتغيروا رغم إنهم ما بيعملوش كده؟ لو الأسئلة دي لمست فيك ابدأ تسأل نفسك، أنت فعلا محتاج إيه علشان تمشي لقدام؟ الترك مش معناه إنك بتمسح الماضي، هو إنك بتحرر نفسك علشان المستقبل يكون أهدى وأنضج. شكرا إنك بتتابع طبيب نفسك، ولو الفيديو ده لمس فيك حاجة احكي لنا في التعليقات. ما تنساش تعمل لايك وشير وتشترك لو حابب تشوف محتوى أكتر عن الصحة النفسية والنمو الذاتي. وافتكر دايما أنت تستحق السلام والحب والشفاء الحقيقي.